اول شي نروح على هاي ثلاث خطوط الموجودة باليسار اللي فوق، ندوس الاعدادات والخصوصية، وبعدين ننزل شوية اللي جوا ونختار الإبلاغ عن مشكلة. بعدين نروح أدوات المبدعين، وبعدين نختار آخر. بعدين يقول لك هل تم حل مشكلتك؟ تقول له لا، تضغط عليها. من تضغط على هاي كلمة لا، هل تحتاج إلى المزيد من المساعدة؟ همين ندوس هنا ونكتب هاي الرسالة ونسوي لها إرسال، وبس راح ينشال عنك الحظر، احتمال بنفس اليوم أو بنفس اللحظة.